زيده زيده. هنا. ايه مرة كامل كامل. ايوه ايوه. ده حق ارباب كامل كامل. مرة ذا اقوى فلفل هندي ما اخذنا. بعد بعد بعد. متى بيخلص؟ يبا بسوق، يبا سيارتي. على اركب على. يلا على السوق. سيارتي يبا. شوف شوف ال king، شوف ال boss. شو هذا؟ حق العمال. ايه؟ عمي وارباه وذيله. اقول والله. وش هذا؟ بقلة؟ يا اخي لا تسوي معازيم. ما يمكن احبك. شيل علي يا الحبيب شيل. انت وين ساير؟ وين ناهض؟ يا رجال بروح العب مباراة فايزين 6-1. okay شكرا. يلا okay السلام عليكم. صباح الخير، صباح الفلفل يا حبيبي. زيده زيده. ايه مرة كامل كامل. ايوه ايوه. ده حق ارباب كامل كامل. مرة ذا اقوى فلفل هندي ما اخذنا. بعد بعد بعد. كو زيد يا اخي ما زيد يا اخوي، زيد ترى فلفل وايد. زيد ذيك السنيجه. ايوه ايوه. وانا بعد انا الحين وذاك السندويش بعد وايد طالبين. يلا سير فيه سير فيه سير فيه. A few moments later. خيبه ما حرب. لا والله. ديله ما حرب. قم عني يا نام. قم قم ما عندها. لا لا كيف كيف كيف. قم لي قم لي قم لي. والقصام يا لا. هذا الليت لازم الليت يحر. حكو بيطلع من الحمام. والله في الحمام. Okay, then afterwards we'll bring all the sofa set, we'll fix the sofa, we'll fix the chairs. Sofa in my house, in my house. صبر صبر يا لا صبر. حقه فوقي حقه. اليوم دور بن عمي برع. خذ ليش؟ خذ قم قم خلاص خذ قم قم انا بطلع هذا. طلع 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 طلع. خذ. بعد بلا صداقة كم يوس. روح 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 روح. بهزك هزمك. روح. انه بعدني. ابن عم ابن عمي وفي عليك. انا ما درتكم. وهفتونا تراكم. عيب عليك عيب. انا بعد انا ما ياغل. عيب درت. لا حول. هذا انتوا عاد مسكتوها صدق عاد. هذا ما انا انزل. ما تونا ماكلين. عليك محد بحلقك. تدرت. عليكم. شفت شوف. نوع لا نوع. هو لا تسوي جو بنامي. عيب عيب عيب. شو عيب؟ عيب انت عيب على ابي قسم. وهفتونا وهفت راكم. علامك علامك هذا. والله العظيم انت مصدق كل شيء؟ ايه هذا؟ والله عادي زيد زيد. اليوم تحدي بين بن عمي وارباب. ايوه بسوي تحدي. انت انجليز هذا ما كسر بكسر تليفوني. خي يعني يقول جرب. اصبر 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 اصبر. مرة واحدة اجلس. ايوه اجلس يلا. اذا ما كسر شو سويت؟ Tomorrow we'll fix this one. Get my ass actually my nice. Nothing problem. أيوة. أنا براويكم أنا براويكم. أنا براويكم أنا براويكم يا تقطعون. أنا براويكم أنا براويكم. يبي صبار وبي مسكين. شو يعني صبار؟ ابن عمي ابن عمي ابن عمي صق باب صق باب يلا صق باب قدام سيس. صق يلا يلا. روح روح. A few moments later. أرباب السلام عليك. يرد مساعدة شو؟ شو؟ لا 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 دبر دبر. زين زين فلبيني فلبيني اغلب الشارع متشوع. شوفوا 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 شوفي شوف يا اخي فضحنا. شو اسفه؟ كله يوعان ارباب. قسم بالله ما حد يجيبه مكان. دياي هلا ما تعطى، خل على روح الحمام، خله ما تعطى على روح. والله لعنه. ما شاء الله عليهم. شوف شوف شو سووا بالكوفر، ودياي وربيان ونغر. بس ارباب يا اخي شكله بديت بال diet. شكله بدا بال diet. يخلص من هنا راح هنا. هي بيخلي عمره دفيع. اقول لك بيخلي عمره دفيع. بطاقة؟ حصابي ما شو مشكلة، بس بطاقة؟ يلا ادفع. بطاقة؟ ارباب خليه يدفع. خلاص ما يقدر. يلا ادفع. انا ما ابوقي ما عندي. حبيبي. ما يقدر، يلا ادفع ارباب. تعال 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 تعال. ما في فيزا. عنده فيزا، عنده فيزا، خل عنك. ما يبي يدفع، ما يبي يدفع. ادفع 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 ادفع. طلع لنا صوره. ادفع. روح روح روح، روحنا روحنا روحنا، والله روحنا عنا روحنا. ماشي فيزا انزل. شيء حركات. يدينا كوكاو، يدينا كوكاو. شو تبغى؟ والله حي، والله حي، والله. 900 لا. شو فيك متضايق اخوي؟ شو فيك؟ قسم بالله ما حاله، والله ما توقعته. شو؟ شوف في المخبى وين؟ وين كبتي؟ بعد وين في الريل تحت؟ انت شو لابس كنا قصيو؟ يا اخي والله لا، انا شوف كيف جاي. انت ما عيب عليك؟ شو؟ ما عيب عليك؟ حاط فلتر صح؟ لا والله. شو؟ ارفع راسك شوي فوق، شال جنطه مال امي. والله جنطه مال بنات، مسوي جنطه مال بنات. صدق عاد ما كذا. أربعة يبي يضاربوني، أربعة منو؟ يبي يضاربوني. وينهم؟ والله كفو والله. ايش علي منهم انا؟ اي بس شوف ذيلا والله. عبالكم راقدين؟ لا يبا. He love me, he give me all his money. That Gucci Prada come. شباب حصلت عيش مع صفافيف، شو رايكم؟ ما ضحك، ما ضحك. قام معنا ينطق واحد. وين رايح؟ بس عداي ما فايق مرة. عاد يرقد بدله. قيدوله قيدوله قيدوله. اليوم احنا في فيلمين. الفيلم الاولي فيلم كيف تسمعني؟ كفو. كيف تسمعني؟ أجب. كلهم قالوا أجب، هاي يقول عجب مو بعجب. أجب. بيني وبينك اخاف يروونه. والفيلم الثاني ابو شنب وعلوه. يا سلام. نورتونا وانستونا. وعقب ما انتهى الفيلم قلت وينك يا خور فكان؟ مطعم الحصان والعشاء. هو ما بالعشاء احسن شيء. وعقب ما انتهى الفيلم قلت وينك يا خور فكان؟ مطعم الحصان والعشاء. هو ما بالعشاء احسن شيء بالعشاء اليمعه. نعم. وكان ابو شنب بينا صلاله، وبعض الناس بيموتون زيادة من الغصة. وشابه شبوبه. شابه. حبيب حبيب شبوبه. ابتليت فيهم، ابتليت فيهم، عازمنهم كلهم. اخوي عزوز علاوي خالي قربوا قربوا ديلم الشرم. بس على هذا؟ ايه عاي شو تبون؟ ما يسدكم كل واحد بيبسي بيبسي اكبر عن راسكم. يلا بعدين. Emotional damage.